مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لمدينة المنصورة الجديدة، والتي أخذت اسمها من مدينة المنصورة الحالية، والتي بدورها أخذت هذا الاسم بفضل شجاعة أجدادنا البواسل الذين دافعوا عن هذه المدينة وعن الدولة المصرية أمام كل المعتدين وكل الغزاة والمستعمرين، وبفضل الله تعالى كان دائما النصر حليفهم. لذلك سميت هذه المدينة بمدينة المنصورة، وهذا التاريخ المشرف يقابله بإذن الله مستقبل مشرق للغاية، خصوصا بعد القرار الجمهوري للدولة المصرية في سنة 2017 لبناء مدينة مليونية، مدينة من الجيل الرابع، مدينة ذكية، مدينة عملاقة وساحلية بطول 15 كيلومتر، وبإذن الله ستكون البوابة الرئيسية للدولة المصرية في المستقبل لمتساكني الدلتا. هذه المدينة هي مدينة المنصورة الجديدة. هذه المدينة تاريخيا كان العديد من الرؤساء المصريين يريدون بناءها، انطلاقا من الرئيس الراحل جمال عبد الناصر، والذي كان قد وضع حجر الأساس لبناء هذه المدينة، والتي كانت على مساحة 20,000 فدان، ولكن لظروف خاصة لم يتم بناء هذه المدينة. كذلك توالت المحاولات في عهد الرئيس الراحل حسني مبارك، خصوصا في سنة 2009، ولكن لم تنفذ أعمال بناء هذه المدينة. وفي سنة 2017 تم الانطلاق فعليا في بناء هذه المدينة، وهذا الصرح العملاق الذي يليق بالدولة المصرية. هذا يطرح العديد من التساؤلات، من أبرزها: لماذا تمكنت الدولة المصرية الآن من بناء هذه المدينة العملاقة ولم تتمكن من بنائها في الفترات الزمنية السابقة؟ وما هي أهم خصائص العمرانية لهذه المدينة؟ وكذلك أين وصلت أشغال بناء هذه المدينة ودورها المحوري في تحقيق نقلة استراتيجية داخليا في التراب المصري وتلميع الدولة المصرية خارجيا، كذلك إبراز أهمية موقعها داخل الدلتا. كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. وأرجو منكم أعزائي المشاهدين أن تشتركوا في هذه القناة وتفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، وبإذن الله ستكونوا من ضمن الأسرة الموسعة لأسرة عرب شو على قناة اليوتيوب. كذلك لدينا صفحاتنا على الفيسبوك والإنستغرام وغيرها يمكنكم الاطلاع عليها. ونعود إلى موضوع هذه الحلقة، وهو مدينة المنصورة الجديدة، والتي سوف تبنى على 4 مراحل. والمرحلة الأولى ستكون على مساحة أكثر من 2000 فدان. هذه المرحلة الأولى التي سوف نركز عليها بدرجة كبيرة في هذه الحلقة، وهذه المرحلة الأولى لوحدها تتجاوز تكلفتها 45 مليار جنيه، وبإذن الله سيقع تدشين هذه المدينة في سنة 2022. وهذه المدينة تتمتع بموقع استراتيجي حيوي للغاية في منطقة الدلتا، فهي تتوسط 3 محافظات رئيسية، وهي محافظة كفر الشيخ ومحافظة دمياط ومحافظة الدهلية. وهذه المدينة كما ذكرت هي مطلة على البحر الأبيض المتوسط، وكذلك تطل مباشرة على الطريق الدولي الساحلي، مما وفر وقت وجهد المسافرين لمدن عديدة كالقاهرة وبورسعيد والإسكندرية. وسيتم ربط مدينة المنصورة بمدينة المنصورة الجديدة عبر قطار مكهرب، والذي سوف يختزل المسافة بينهما لتصل إلى حوالي 1/4 ساعة، وهذا من شأنه أن يحدث
نقلة نوعية في مجال النقل بين المدن، وبطبيعة الحال هذا سيكون مفيد لكامل منطقة الدلتا في الداخل المصري. إذن عزيزي المشاهد، بعد أن عرفنا بعض المعلومات الرئيسية لهذه المدينة وتعرفنا على الأهمية التاريخية لانطلاق أشغال هذه المدينة وأهمية موقعها في الخريطة المصرية، الآن عزيزي المشاهد نمر إلى معرفة أهم الخصائص العمرانية لهذه المدينة، وننطلق بشرح هذه المدينة من الأجواء والتي سوف نميزها باللون الأصفر. هذه المدينة كما نشاهد هي مخططة بشكل فريد من نوعه ومقسمة على 4 مراحل رئيسية، وتضم المرحلة الأولى منها منطقة إسكان الجزيرة، منطقة الكورنيش، كذلك منطقة الأبراج ومنطقة الفيلات. كذلك نجد منطقة مخصصة لسكن جنة مصر، ومنطقة أخرى فيما يعرف سكن مصر، كذلك منطقة الصناعية ومنطقة الخدمات. هذه المدينة إذن سوف تميزها منطقة إسكان الجزيرة، والتي سوف تبنى بالكامل في البحر الأبيض المتوسط، وستكون منطقة مبنية بطريقة منظمة. هذه لمحة مستقبلية عن شكل المدينة في المستقبل إن شاء الله. نلاحظ تخطيط عمراني فريد، مناطق خضراء، تنظيم محكم. نلاحظ أن هنالك على الساحل أبراج سكنية بارتفاعات شاهقة، وما نلاحظه أنه يوجد في كل مرحلة مرفأ لليخوت والسفن، وهذا يعطي قيمة مضافة لهذه المدينة وقدرة تنافسية عالية. وما يميز منطقة إسكان الجزيرة أنها تحتوي على فيلات فخمة وبنية تحتية ضخمة، طرقات، إنارة، مناطق خضراء وما إلى ذلك. وهذه المدينة تشبه إلى حد كبير منطقة أو مدينة النخلة في دبي، والتي تعتبر جوهرة السياحة في الدولة الإماراتية، وجعلتها من أبرز الوجهات السياحية المميزة في العالم. وهذا ما نطمح إليه في الدولة المصرية، والتي بإذن الله ستكون بمثابة دبي جديدة في البحر الأبيض المتوسط. ونرجو أن تتوسع مشاريع بناء الجزر الاصطناعية في الساحل الشمالي المصري، فلهذا النوع من المدن أهمية استراتيجية بالغة في تنويع مصادر السياحة في الدولة المصرية وتحقيق إشعاع متزايد. كذلك نجد منطقة الكورنيش، والتي كما تلاحظون تتميز بوجود مناطق خضراء، بمنطقة للمشاة، وكذلك نجد حتى ملاعب موجودة بالقرب من البحر تذكرنا ببعض الشواطئ العالمية مثل كوبا كابانا. وكذلك نلاحظ إنارة فريدة من نوعها، منطقة ساحرة، مناطق للجلوس. ونمر الآن إلى الصور عبر الدرون، وهذه الصور هي الصور الأحدث لأعمال بناء هذا الكورنيش. وكما تشاهدون يعني كورنيش متكامل، يعني أغلب المراحل مكتملة فيه، من إنارة، من مناطق خضراء، من يعني تنظيم، من كل المناطق التي نريدها. ونمر الآن إلى منطقة الأبراج، ومن المقرر أن تضم هذه المدينة 30 برجا، وتتضمن المرحلة الأولى 12 برجا بارتفاع 28 طابق. كذلك نجد منطقة الفيلات، والتي من المقرر أن تشهد بناء 2200 فيلا سكنية بأحجام وبأشكال مختلفة حسب الحاجة، ولكن النقطة المشتركة هي الفخامة والأناقة والجودة العالية، خصوصا وأن هذه الفيلات ستكون
مسكنا لأهم رجال الأعمال في المنطقة. وهذه الصور عبر الدرون توريكم حجم وتطور أشغال البناء في هذه المنطقة وتنوعها، خصوصا الفيلات القريبة من كورنيش البحر، والتي كما تشاهدونها يعني بأشكال هندسية جذابة للغاية وعلى أعلى مستوى. ونلاحظ كذلك وجود أنواع أخرى من الفيلات القريبة كذلك من الشاطئ وذات أشكال وأحجام متشابهة ومميزة تدل على التنظيم المحكم. وما يميزها كذلك وجود المساحات الخضراء والإحاطة بأهم المراكز للبنية التحتية من إنارة وطرقات وماء صالح للشراب وصرف صحي وغيرها. ونمر الآن إلى منطقة إسكان الجنة أو جنة مصر، والذي في المرحلة الأولى منه سوف يشهد بناء 72 عمارة بطاقة استيعاب حوالي 10,000 مواطن. وكما نشاهد أن هذه المنطقة هي المنطقة المحاذية للفيلات السكنية، ونلاحظ كذلك وجود بعض المسابح وحتى بعض الملاعب ومراكز الترفيه لكل عمارتين أو 3 مقابل بعضهما البعض، وهذا يساهم في توفير مرافق الترفيه لهذه الأحياء السكنية المستقبلية. وكلها كما ذكرنا ستكون مزودة بالمياه الصالح للشرب، بالطاقة، سيكون سرعة تدفق الانترنت فيها عالية، ستكون منطقة منظمة لن تشهد اكتظاظ، سوف تكون منظمة بطريقة فريدة ومميزة للغاية. ونمر الآن إلى منطقة سكن مصر، والتي في المرحلة الأولى منها فقط سوف يتم بناء حوالي 196 عمارة، والتي سوف تستوعب حوالي 25 ألف مواطن. وهذه المنطقة نلاحظ أن العمارات السكنية متلاصقة لبعضها البعض أكثر وتبعد أكثر فأكثر عن الساحل أو الكورنيش، وهذا ما يساهم في تدني أسعارها مقارنة بباقي العمارات الأخرى. ونلاحظ أن فيها مراكز مهمة مثل دور العبادة، المساجد، يعني الكنائس وأهم المرافق الإدارية الأخرى. وهذا يدل أن هذه المنطقة ستكون هي الأكثر اكتظاظا من حيث العدد للسكان، ولكن هي منطقة تعتبر من المناطق المفضلة للفئة محدودة الدخل، نظرا لأنها تتوائم مع قدرتهم الشرائية. وكما تشاهدون هي منطقة جيدة التنظيم، يعني كالعادة التركيز على مرافق الأساسية والبنية التحتية وما إلى ذلك. ولا ننسى كذلك أصحابنا من ذوي الدخل الأقل حتى من المحدود، والذين يطمحون للحصول على سكن اجتماعي. هذه المدينة توفر لهم هذا الخيار، فنجد أنه يتم الآن تنفيذ 1392 وحدة سكنية بمشروع الإسكان الاجتماعي ذات الطابع الساحلي بمساحة 94 متر لكل وحدة سكنية بواقع 58 عمارة. وكذلك لا تخلو هذه المنطقة من وحدات طب الأسر، والتي تراعي المعايير الدولية للصحة. وما نلاحظه حقيقة انتشار المساجد في كل الأحياء التي يتم بناؤها، وهذا يدل أن الدولة المصرية لا تعادي الدين مثل ما يقولون أو يقول المعارضون فيها، وذلك نظرا لأنها بنت مئات المساجد في الفترة الأخيرة. ونمر الآن إلى جامعة المنصورة الجديدة، والتي تقع على مساحة 127 فدان وتضم 14 كلية، وجاري الاستعداد لاستقبال الطلاب في العام الجديد في 8 كليات.
وهي كلية المعاملات القانونية الدولية، وكلية العلوم الهندسية، وكلية هندسة الحاسوب، وكلية علوم الحاسوب، وكلية العلوم الأساسية، وكلية الطب، وكلية طب الأسنان، وكلية علوم الصيدلة. وهذه الكليات سوف تواكب سوق العمل المحلي والإقليمي. وكما تشاهدون مثلا على سبيل الذكر وليس الحصر، هذه جامعة المنصورة الجديدة لعلوم التكنولوجيا يتم بناؤها على معايير متقدمة للأمانة، وستكون جامعات مستدامة وذات تصميم خارجي يعني مميز للغاية وعصري وحديث. وهذه المنطقة مثلا التي يتم بناء الجامعة فيها موجودة في المرحلة الثانية من هذه المدينة، وستكون هذه المدينة مركزا مهما لجذب الطلاب داخليا وإقليميا. ومثلا هذه مدرسة دولية داخل جامعة العالمين، نلاحظ وجود مسبح، وجود ملاعب لكرة القدم ولكرة السلة أو كرة اليد، كذلك تصميمها فريد. ونمر إلى مثلا هذه المحطة لتحلية المياه، وهي شارفت على الانتهاء، والتي سوف تكون من أحد ركائز هذه المدينة، والتي سوف تزود سكان المدينة بالمياه الصالحة للشراب. ونلاحظ أنها يعني أشغال البناء فيها تقدمت للغاية. كذلك لا نغفل أن هذه المدينة تحتاج إلى الطاقة، لذلك نجد هذه المحطة من المحولات الكهربائية والتي تعمل الآن. وبفضل هذه المحطة سوف تستمد هذه المدينة الطاقة الكافية لتسير كل أجهزتها وكل مصانعها المستقبلية بإذن الله. ولا ننسى كذلك المدن الطبية والمدن الثقافية وغيرها. ومثلا هذه المدينة الطبية سوف تكون هي الواجهة الرئيسية لاستقبال المرضى خصوصا من منطقة الدلتا، وهذا سوف يخفف على الإخوة المصريين عناء السفر للمراكز السكنية المكتظة. كذلك نجد منطقة صناعية جنوب الطريق الساحلي الدولي، والتي ستكون منطقة للصناعات التكنولوجية المتقدمة، وبإذن الله سوف تساهم في جعل هذه المدينة منطقة لوجستية وخدماتية عالمية بحول الله. ونمر الآن للإجابة عن أحد أبرز تساؤلات هذه الحلقة، وهو كيف تمكنت الحكومة المصرية الحالية في بدء أشغال بناء هذه المدينة بينما فشلت كل الحكومات الفارطة في هذه المسألة. فننطلق مثلا بسياسات حكومة جمال عبد الناصر، والتي كان جزء هام من هذه السياسات هو إقحام الجيش المصري في عديد الحروب سواء مع الكيان الصهيوني أو حتى في الدولة اليمنية، وهذا ساهم في استنزاف الخزينة المصرية، وبدوره هذا ساهم في تجميد العديد من المشاريع التنموية داخل مصر. بينما نجد الآن الدولة المصرية حريصة للغاية أن لا تقحم الجيش المصري في أي نزاع مسلح، ولكن دائما تضع الخيار العسكري على الطاولة. ولاحظنا ذلك في القضية الليبية حينما وضعت خط سرت الجفرة كخط أحمر لكبح جماح الأتراك من التمدد في الدولة الليبية. كذلك لوحت بالخيار العسكري مع الدولة الإثيوبية في حال تم المساس بالمصالح المائية للدولة المصرية، وهذه السياسة ساهمت بدرجة كبيرة في حفظ المصالح المصرية، وكذلك ساهمت في عدم إقحام الجيش المصري حقيقة في هذه الحروب، وهذه نقطة تحسب للقيادة المصرية الحالية. كذلك نلاحظ أن الدولة المصرية تعتمد الآن على تكنولوجيات متقدمة لم تكن متوفرة
في السابق كذلك تراكم الخبرات، وأصبح الآن لدى العديد من المصريين والمهندسين والباحثين وغيرهم الخبرة والقدرات الكافية لبناء مدن متقدمة من الجيل الرابع، وأصبحت الكفاءات المصرية أكثر تطورا من الكفاءات المصرية التي كانت في الستينات والسبعينات، وهذا يختلف باختلاف التقدم التكنولوجي والعلمي الذي تشهده البشرية الآن. كذلك نجد أن القيادة المصرية حريصة على إنجاز وإتمام هذه المشاريع، وهذا ما لاحظناه في الفترة السابقة بالزيارات التي كان يقوم بها الرئيس المصري إلى هذه المشاريع. كذلك كان هنالك مراقبة إلكترونية عبر وضع بعض المواقع المصرية التي ترصد أشغال تقدم كل مشروع في الدولة المصرية، وعلى رأس هذه المواقع موقع egmap.com والذي سوف أضعه لكم في صندوق الوصف. يمكنكم الدخول إلى هذا الموقع وسوف تجدون المشاريع التي تم إنجازها، المشاريع التي بصدد الإنجاز، والمشاريع المستقبلية في كافة المجالات، وهذا بطبيعة الحال يعطي مصداقية لعمل الحكومة المصرية الحالية، ويبني الثقة مع المواطن الذي كان لا يثق في أداء الحكومات الفارطة. وبالتالي لدينا نموذج الدولة المصرية الذي يقوم على إنجاز المشاريع والتنفيذ واعتماد على التكنولوجيا وتوفير الموارد المالية اللازمة لها وحسن التخطيط والعديد من الأمور الإيجابية. ويمكن أن نشبه الدولة المصرية بالتنين الصيني والذي يقوم بإنجاز مشاريع عملاقة في وقت قياسي. فنجد مثلا أن الرئيس الصيني شي جي بين قام بإصدار أمر في السنة الفارطة ببناء حوالي 400 ألف وحدة من أجل تزويد السيارات الكهربائية بالطاقة الكهربائية، وتم إنجاز هذا الرقم تقريبا في حوالي 4 أشهر، بينما اتخاذ هذا القرار لوحده في بعض الدول الأوروبية استغرق أشهرا عديدة، بل ويوجد العديد من المشاكل في تمويل بناء هذه الوحدات، خصوصا وأن هنالك دول ليس لديها الملاءة المالية الكافية وانتظرت السنة المالية القادمة حتى ترصد ميزانيات، ولم يصل حتى الاتحاد الأوروبي بدوله المجتمعة لبناء هذا العدد الذي بنته الصين في بضعة أشهر فقط. وهذا يعطينا فكرة حول الدول التي لديها إرادة سياسية موحدة تسهر كل هياكل الدولة على تحقيق تلك الإرادة، خصوصا في المجال الاقتصادي. ولدينا دول لديها ديمقراطية ولديها تعددية حزبية وما إلى ذلك، ولديها بيروقراطية في إداراتها، وهذا يساهم في تعطيل المشاريع الاقتصادية ويؤخرها وفي بعض الأحيان يعدمها أصلا. وهذا حقيقة ما حصل في الدولة التونسية في 10 سنوات بعد الثورة. فنجد أن هنالك العديد من الأحزاب التي لديها ولاءات خارجية ولا تتسم بالوطنية، وأي مشروع يتم تقديمه إلى البرلمان خصوصا في المجال الاقتصادي يتم تعطيله، وكان المواطن التونسي هو الخاسر. لذلك حينما قام الرئيس التونسي قيس سعيد بحل البرلمان استبشر الشعب التونسي خيرا، لأنه يريد مشاريع اقتصادية حقيقية تقوم بالنهوض بالبلاد. ونرجو من الله أن يكون للدولة التونسية في المستقبل رؤية استراتيجية مثل نظيرتها الدولة المصرية، مثل رؤية سنة 2030. ونحن في حاجة للتعلم من الدول الشقيقة والصديقة مثل الدولة المصرية خصوصا في المجال الاقتصادي. لذلك أقول أن الرؤية الاقتصادية المصرية تعتبر من أبرز الرؤى للدول الصاعدة في العالم. ونمر الآن للإجابة عن كل المشككين في وجود هذه المدينة من أساسه، وأنني أقدم لكم بعض الصور وبعض الفيديوهات المفبركة أو ما إلى ذلك، ولقد اتهموني حقيقة بهذا. والآن أنا
أسعى لدحض هذه الحجج عبر هذا التقرير عبر الجوجل إيرث. يعني أي واحد يمكنه أن يبحث في الجوجل ماب أو الجوجل إيرث عن مدينة المنصورة الجديدة ويشاهد بأم عينه أين وصلت أشغال البناء، وهذا ما سوف نشاهده الآن. وننطلق بصور الأقمار الصناعية لخريطة الدولة المصرية، ونجد هنا مدينة المنصورة الجديدة، والتي يحدها من الشمال البحر الأبيض المتوسط، ومن الجنوب الأراضي الخصبة لمنطقة الدلتا. وما نلاحظه أن هذه المدينة موجودة بشكل طولي على مسافة 15 كيلومتر كما سبق ذكره. ونجد هنا المرحلة الأولى قاربت على الانتهاء، فنجد المباني القريبة من الكورنيش هي بمثابة فلل سكنية فاخرة، نجدها متباعدة وغير مرتفعة عكس المباني في المرحلة الثانية، وهي مباني قريبة أكثر لبعضها ومرتفعة أكثر. بينما في المرحلة الثالثة نجد مبان قريبة جدا لبعضها وملاصقة، وكما نشاهد الآن مثلا هذه المباني موجودة بارتفاعات ضخمة وتعدد فيها الطوابق عكس الفلل السكنية. ومثلا هذه إحدى المدارس العالمية، فنجد فيها ملعب لكرة القدم ومسبح وما إلى ذلك. وسبق شرح معلومات حول هذه المنطقة. كذلك نلاحظ هذه المدينة مخصصة للجامعات، فنجد أن هذه الجامعات هنالك جزء هام منها بصدد البناء الآن، مثل جامعة التكنولوجيا والعلوم، وهي موجودة في قسم المرحلة الثانية. كذلك نجد هذا الكورنيش والذي تم بناؤه بطريقة فريدة ومميزة، فنجد المساحات الخضراء، نجد مسلك الصحي أو الممشى، كذلك شجر النخيل وطريق للسيارة ذهاب وإياب بحارات واسعة. ونجد كذلك هذه المنطقة التي سوف تشهد بناء الأبراج السكنية بإذن الله. ونمر إلى هذه المنطقة المعزولة وهي في المرحلة الثالثة من المشروع، ونجد فيها محطة لتحلية مياه البحر، والتي سوف يرتفع إنتاجها بارتفاع عدد سكان هذه المدينة وتوسعها بإذن الله. ونلاحظ أن المرحلة الثالثة والرابعة من هذا المشروع لم يتم بدء الأشغال فيها بعد. ونمر الآن للكشف عن الأهمية الجيو استراتيجية لهذه المدينة، والتي تكمن في تخفيف العبء الديموغرافي على الحواضر الكبرى للدولة المصرية، يعني الحواضر مثل الإسكندرية مثل القاهرة وبورسعيد وغيرها. هذه المدن تشهد اكتظاظا بالسكان، وبالتالي حينما نبني مدينة مليونية في هذه المنطقة سوف تساهم في استيعاب أعداد هذه السكان المتزايدة. كذلك يجب أن ندرس أن النمو السكاني للدولة المصرية يزيد بوتيرة متسارعة، خصوصا وأنه يتم إضافة 2.5 مليون مواطن مصري كل سنة إلى الدولة المصرية تقريبا، وبالتالي هذا يطرح العديد من المشاكل على الساحة، وبالتالي نحن نحتاج إلى مدن جديدة لاستيعاب هذه الزيادة السكانية. وهذه المدينة كذلك تلعب دورا رئيسيا في استيعاب هذه الزيادة السكانية. بالإضافة إلى كل هذا، هذه المدينة ستكون متنفس لسكان الدلتا، خصوصا وأن شواطئها عامة، يعني ليست تابعة للنزل أو لديها حراسة خاصة وما إلى ذلك، بل ستكون الوجهة الرئيسية لسكان الدلتا بأسرها. هذه المدينة كذلك سوف توفر الاستثمارات، وسوف تقلص من البطالة، وسوف تستوعب العديد من الشباب المصري الذي يطمح للعمل. كذلك سوف تلعب دورا مهما في جلب رجال الأعمال والمستثمرين إليها، وسوف تساهم
خارجيا في تلميع الصورة المصرية، خصوصا وأنها سوف تحتوي على مدن اصطناعية في البحر مثل مدينة النخيل في دبي كما سبق شرح ذلك، وهذا سوف يعطي انطباع جد طيب عن الدولة المصرية، وهذا في إطار الجمهورية المصرية الثانية، والتي بإذن الله ستكون جمهورية قوية وستكون جمهورية نافذة وفاعلة في المشهد الإقليمي والعالمي في المستقبل. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل هذه المعلومة وفي شرح هذه المدينة المهمة في الدولة المصرية. إذا أعجبتكم هذه الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 5 بتوقيت القاهرة. لا تنسوا هذا الموعد.